أشتاق ظلكم يا سادتي لغة تتلو تراكيبها أحلى الأناشيد. هذه رسائلكم أعيادها بدمي، نوراء ما اشتعلت في الأحرف السود. على أحلى الصدى وطني سأجعل كل أيامي، إلى أيامه سفنا سأصنع من جواهره، بأيدي المخلصين غنى سأدفع عن جوارحه وعن شطآن بسمته وعن أصدائه المحنة. ومن يهواه لم يبصر بمرآة الهوى الوهنا، فكم أعطت مآذنه وكم صلت شواطئه وكم حجت لآلئه وفي محراب رايته. أما تجمله الفتنا وكل العاشقين له، سينهض عشقهم مدنا. أتسألني عن العشاق ما فعلوا؟ فكل العاشقين هنا. على معناك قد أمسوا قناديلا، وقد أضحوا لك الأرواح والبدنا، وكل ضلوعهم صارت لك الأزهار والصلوات والأحضان والسكنا. وكلهم إذا سطعوا هتافات فهم لو تعلمون أنا. وحجم هواك يا وطني هي الأرقام لن تحصى، ستعجز ذلك الزمن لأنك ساخن جدا. بهذا الحب تسألني ليالي الصيف عن روحي، أتعرفها؟ عرفت روح حين رأتك يا وطني، لكل فضيلة وطنا. قد أبان العلم رسمة نجمة في إثر نجمة، وعلى شمس التجلي جعل الأخلاق اسمة. لم يكن شيئا صغيرا قد أردت تفكير حجمه، رقمه أعلى ثراء والفتى من نال رقمه.
قمة العلم استدارت للنهى مليون قمة، كل من يشرب علما فهو في أكبر نعمة، أسهم العلم رصيد فاز من أثمر سهمه. أنساكم بل بعد نسيان لكم سيعيش فيه ذلك الإنسان. أنساكم ماذا سيفعل حاضري النسيان. إن كنتم الأزهار بين فصولها ففصولها هي منكم الريحان، وطلوعها كختامها جمعا معا.